الحمد لله بسم الله تتمة ديال التوتوريال. بالنسبة للسانكيام فيديو غادي نحاولو نصاوبو هاد الجزء اللي عندنا في هاد المكان انطلاقا من لي دو زوتي اللي هما اوتي 2.arc و لوتي ديكالاج. فباذن الله غادي نبداو لي زيتاب ديال التوتوريال. كما العادة غادي نرجع جوجل سكيتشاب اول شي غادي نسيليكسيوني لو كالك اكسبليكاسيون. اون ريمارك بالنسبة لاباليت كالك غادي نفضل نخدم لا بار دوتي كالك بوطون دروا غير في هاد لا بار في هاد المكان ومن بعد لا سيليكسيون ديال لو كالك. ريزولتا بالنسبة لهاد لا بار دوتي كالك عندنا اون ليست كليك ومن بعد ندير لو شوا ديال لو كالك. كاكزومبل كليك على لاير 0 تيولي لو كالك لاير 0 هو سيليكسيوني. فهنا غادي نرجعو غادي نسيليكسيوني لو كالك اكسبليكاسيون وريزولتا عندنا لو كالك اكسبليكاسيون سيليكسيوني. بالنسبة لو بوطون كليك تنماسكيو لا باليت كالك او افيشي لا باليت كالك. فهنا غادي نفضل تكون عندي الانترفاس بحال هكا ولا بار دوتي غادي نجليسيها في هذا المكان. غادي نرجع لي زيتاب في هذا المكان. بالنسبة لو بروميير اوتي اللي هو اوتي 2.arc باش يمكن نخدمو في وسط منه اول شي غادي نفضل ندير ديسان دان ريكتونغل. غادي نجي هنا في لاكس روج. بالنسبة لي ميزور غادي نعطيه 400 بوان فيرغول على 400 اونطري بلو كلافي. بالنسبة لا هوتور يمكنكم تعطيو لا هوتور اللي بانتكم مناسبة. اون فوا عندي هاد لا فورم بحال هكا غادي نقلب على اون فيو باش يكون فيها لي زيتاب ديال ليكسبليكاسيون واضحين. فهنا سي بون. لوتي 2.arc هو لوتي اللي عندنا في هاد المكان كليك ومن بعد لوتيليزاسيون ديالو. كاكزومبل غادي نجي في هاد لاغيت هنايا ندير ان كليك ونجليسي حتى نوصل لا دوزيام اريت. اون فوا وصلت بحال هكا ان دوزيام كليك. بالنسبه لو تروازيام كليك لاحظوا اما غادي نجليسي من الفوق ولا نجليسي من التحت باش ندير ديسان ديال لا كوربور. كاكزومبل غادي نجليسي من هاد الاتجاه ان تروازيام كليك ريزولتا ندير ديسان ديال لا كوربور. هذا هو لوتيليتي ديال لوتي اللي هو 2.arc. بعض الاحيان اون فوا تنوصلوا هاد ليتاب تنفضلوا نخدموا كذلك بلوتي اللي هو تيري بوسي باش مثلا نكروزي في لو فوليوم ولا تناليمينيو هاد لو فوليوم. كاكزومبل غادي نكليكي ونجليسي من هاد الاتجاه لاحظوا حتى ما يبقاش عندي هاد الجزء اللي كان من الفوق. غندير كذلك انولي هنايا. دوطخ يوتيليتي ديالاش او دوطخ يوتيليزاسيون ديال لوتي 2.arc غندير انولي هنايا كذلك باش نمحي هذا. فغادي نسيليكسيوني لوتي 2.arc غندير ان كليك في هذا المكان وغادي نجليسي لاحظوا حتى نوصل هاد لو دوزيام بوين هنايا. اون ريمارك ماشي لابد نوصل هنا هذه فقط اكسبليكاسيون كلكم توصلوا واحد لهنايا او في اتجاه او في مكان اللي بغيتو. فغادي نجي لهنايا كليك ولاحظوا غادي نجليسي فلاكس روج هنايا فتنكري اون كوربور ما تتكونش على الانتيريور ديال لا فورم ولكن على الاكستيريور ديال لا فورم. فهنايا غادي نجليسي بحال هكا ولاحظوا ريزولتا عندي بهذا الشكل. نفس لو برانسيپ غادي نمشي ننزل لوتي اللي هو تيري بوسي كليك في وسط هاد لا سيليكسيون ومن بعد حتى نوصل لهاد لو بوين وعندي اون فورم بهذا الشكل هنايا. يمكن لي ناخذ لوتي افاسي ونافاسي هاد لي زاريت باش نتحصل على هاد الشكل تيكون بحال هكا كيما عندنا في وسط لو ريزولتا. انولي هنايا باش نرجع هنايا لي زيتاب كيما بديت. هنا سي بون. دائما في لو بروميير اوتي اللي هو اوتي 2.arc غادي نعاود ندير لو كليك وهنا ندير لو بروميير كليك لو دوزيام كليك في هذا المكان ولاحظوا اون فوا غادي نجليسي لاحظوا في هاد لا زون ديال لا كوربور عندنا اون فالور هنايا. فهاد لا فالور يعني جوجل سكيتشاب هو اللي تيدير لو كالكول ديالها ولكن بعض الاحيان تنبغي لا كوربور تكون ايتيغال مثلا واحد شيء معين. مثلا غادي نعطي كوم فالور 150 اونطري بلو كلافي وهنا جوجل سكيتشاب تي ابليكي لا فالور لاحظوا 150 باش تيدير ديسان ديال هاد لا كوربور هنايا. بما لا فالور يمكن ندخلها بار لو كلافي. فانا ندير انولي وغادي نرجع لي زيتاب اللي عندي هنايا. دوزيام اوتي اللي هو اوتي ديكالاج غندير ريدوير هنايا غادي نزومي واحد شويه هنا سي بون. بالنسبه لوتي ديكالاج هو هذا لوتي اللي كاين في هذا المكان كليك ولاحظوا اون فوا لوتي غادي يكون في وسط هاد لا فاس تيدير لا سيليكسيون ديالها. نجا في وسط هاد لا فاس كذلك يعني المكان اللي تيكون فيه لوتي ديكالاج تيدير لا سيليكسيون ديالو. لو رول ديال لوتي ديكالاج كليك وغادي نجليسي على الانتيريور ولاحظوا تيكري ان ديكالاج. لو ديكالاج شنو هو؟ فقط ليسباس اللي كاين من الفوق على اليمين على اليسار وكاين من التحت. هذا هو لو رول ديال لوتي ديكالاج بحال هكا. ان كليك ريزولتا لاحظوا عندي هاد لا فورم كننزل لوتي تيري بوسي ونخدم بحال هكا اما ندخل من الداخل او من هاد الجانب بحال هكا. غندير انولي هنايا انولي كذلك. غادي نرجع نسيليكسيوني لوتي اللي هو ديكالاج هو هذا اللي كاين في هذا المكان وغادي نكري ان ديكالاج هنايا كليك وغادي نجليسي على الانتيريور في هذا المكان. اون ريمارك بغيت يكون عندي نفس لو ديكالاج اللي درت ديسان ديالو حاليا بغيت يكون عندي هنا ومن الخلف وكذلك من هذا الاتجاه. في هذه الحاله ما نخدمش بحال هكا ونحاول مثلا يكون عندي نفس الديكالاج او نشوف هنا فقط غندير اشاب ملاحظه ندير دوبل كليك. شنو تيوقع؟ سكيتشاب
تي ابليكي نفس لي ميزور اللي كانوا عندي في هذا المكان. دوبل كليك كذلك لاحظوا سكتش اب تي ابليكي نفس الميزور. هذا هو لو رول ديال دوبل كليك بمعنى ابليكي لي ميم ميزور اللي خدمت بهم من قبل. كما شفنا بالنسبه لوتي هنايا ديال 2.arc غندير انولي كذلك انولي هنايا ندير هنايا غادي نرجع لوتي ديكالاج. اون فوا تندير لو كليك لاحظوا في هاد لابارتي ديال ميزور سكتش اب تي كالكولي تيدير ان كالكول هنايا. بعض الاحيان بغيت نقول الديكالاج يكون ايغال مثلا 25 كاكزومبل غادي ندير 25 اونطري بلو كلافي ولاحظوا لو ديكالاج عندي ايغال 25 هنايا. هنا غادي نجي غادي نقول لو ديكالاج ايغال 50 فقط كليك وغادي نجليسي نكتب 50 بلو كلافي اونطري وهنا تيكريي جوجل سكتشاب ان ديكالاج ايغال 50. يمكن لي في وسط هاد لا سيليكسيون كذلك ندير ان اوتر ديكالاج ونخدم بهذا الشكل مثلا بحال هكا ندي هنايا بدي فورم بهذا الشكل اللي عندي هنا. فغادي نمشي على لي زيتاب هنايا. من بعد ما شفنا لي دو زوتي اللي هما اوتي 2.arc اوتي ديكالاج حاليا غادي نصاوبوا هاد لا فورم اللي عندنا في هذا المكان. فندير ريدوير هذا ندير 3 كليك نسوبريمي بلو كلافي ما ننساش نسيليكسيوني لو كالك لاير 0. فغادي نافيشي في هذا المكان هنا لا فيو باش تكون واضح لي زيتاب هنا. نمشي هاد لابارتي فيها لي زيتاب او فيها لو ديسان كيفاش نوصلوا هاد النتيجه اللي عندنا هنايا. واش غادي نخدموا بلوتي متر غير باش نديكلاراو ليسباس اللي غادي يكون عندنا اغوش ادروات وكذلك من التحت وكذلك من الفوق. فندير انولي في هذا المكان نرجع لوتي اللي هو هنايا متر وغادي نكليكي في وسط من هاد لاغيط واحد دقيقه باش يكون واضح. غادي نكليكي في وسط من هاد لاغيط وغادي نجليسي بحال هكا ولا فالور غادي نعطي 25 سنتيمتر اونطري بلو كلافي. كذلك على اليمين كليك ولاحظوا هنا ملاحظه لاحظوا لاكس روج بمعنى ملي تنجليسي لو تري تيكون بلا كولور روج بمعنى انا في لاكس روج. فنجليسي ونعطي 25 سنتيمتر من التحت هنايا كليك وغادي نجليسي لا كولور لاحظوا بلو بمعنى انا تنخدم في لاكس بلو حاليا. فلا فالور غتكون 25 سنتيمتر ومن الفوق غادي نفضل نعطيه فقط 20 سنتيمتر هنايا كليك وغادي نجليسي ونعطيه 20 سنتيمتر اونطري بلو كلافي. علاش خدمت بلوتي متر غير باش يكون عندي هاد لي زيسباس مثلا هنا 25 ومن 25 من التحت 25 ومن الفوق 20 وهنا باش لا جيت لوتي ريكتونغ وندير ديسان بشكل بسيط يعني بشكل سهل كليك في هاد لو بوين ومن بعد نجليسي حتى نوصل هاد لو بوين اللي عندي في هاد المكان. هنا سي بون غادي نرجع لو ريزولتا او لو ديسان هنايا وهنا بغينا نديرو الديسان ديال هاد لا كوربور اللي كاينه في هاد المكان. قبل ما ندير الديسان ديال لا كوربور غادي نبقى دائما في لوتي متر انا غادي نعاود نسيليكسيونيه ومن هاد لو بوين اللي عندي في هاد المكان غادي نكليكي وغادي نجليسي يعني لاحظوا انا فلاكس بلو وغادي نعطيه لا فالور 45 سنتيمتر اونطري بلو كلافي. فاون فوا وصلت هاد لي زيتاب غادي نمشي ناخذ لوتي اللي هو 2.arc وندير ان كليك هنايا ان دوزيام كليك هنايا ومن بعد غادي نجليسي في هاد الاتجاه كيما عندنا فلاكس بلو حتى نوصل هاد لو بوين كيما كاتبين بوين دو مليون ندير 3 كليك ريزولتا عندي بهاد الشكل بحال هكا. غادي نافاسي هاد لي كيد يعني غادي نمشي لوتي اللي هو افاسيهم بحال هكا فقط كليك وغادي نجليسي كذلك هادو اللي من الفوق بجوج وكذلك نسوبريمي هادو اللي عندي هنا وهادو اللي عندي هنايا. ريزولتا لاحظوا تنتوصل هاد النتيجه اللي عندي هنا. شنو بقى لنا غادي نرجع بقى لنا فقط هاد لو ديكالاج اللي كاين في هاد المكان. غندير ريدوير لوتي ديكالاج وهذا اللي كاين هنايا كليك لاحظوا اون فوا الكورسور تيدخل تيسيليكسيوني وهنا غادي نكليكي وغادي نجليسي. بالنسبه لي فالور غادي نفضل نعطيه 10 سنتيمتر يعني غادي نكتب 10 ومن بعد اونطري بلو كلافي. ريزولتا عندنا هاد الشكل بحال هكا هنايا. غادي نافيشي هاد لا فيو فانا ريزولتا وصلنا هاد المكان اللي كاين هنايا. فانا نرجع لي زيتاب هنايا. بالنسبه هاد لا فيو واحد الدقيقه ندير ريدوير. بالنسبه لا فورم اللي غادي تكون من هاد الاتجاه وغادي تكون من هاد الاتجاه كذلك ومن هادي غادي نشوفوها في لا فيديو اللي جايه من بعد. فانا غادي نرجع لي زيتاب. بالنسبه لا فيديو 6 غادي نشوفوا باذن الله لي كومبوزون اي لي جروب.